السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله حلقة كده مهمة شوية ومفيدة لكل ست بيت زي ما انتم شايفين. طبعا تابعتوا معايا غسيل الغلة وتنشيفها، ووعدتكم ان شاء الله هنطحنها سوا. الحقيقة انا معرفتش اروح مكنة الطحين، زوجي هو اللي راح طحنها وابني خد التليفون علشان يصور طريقة الطحين وكده. بس للاسف التصوير طلع سيء جدا فما حبيتش ان انا انزله، فقلت خلاص بقى مفيش مشكلة، يعني هو طحين الغلة مش هيفكوا بحاجة. اهم حاجة هتفيدكم هو الاحتفاظ بالدقيق طول فترة الصيف، ازاي نحتفظ بيه وكمان ما يسوسش ولا يدود ولا يكون في اي حاجة مش حلوة. الاول كده هوريكم شكل الدقيق بتاعنا لما بنروح نطحنه بيطلع عبارة عن ايه. زي ما انتم شايفين كده بيبقى متقسم في شكاير، كل شكارة نوع مختلف. الشكارة دي كده بنسميها العلامة الأولى. لو تلاحظوا كده الدقيق شكله أبيض وجميل كأنه دقيق زيرو بالظبط اللي بنشتريه من بره، أو الدقيق بتاع المخبوزات بقى اللي بيكون دقيق فاخر جدا. تاني حاجة برضو العلامة التانية اهي ما بتفرقش عن العلامة الأولى كتير، يعني لو أنا مسكت لكم كده شوية اهو بصوا كده نفس اللون ما بيفرقش كتير عنه ولا أي حاجة خالص. اللي بيفرق بقى العلامة التالتة اهي، زي ما انتم شايفين بتبقى يعني غامقه شويه. نيجي بقى للعلامه اخر علامه خالص وهي العلامه الرابعه، زي ما انتم شايفين بتبقى غامقه خالص زي ما انتم شايفين كده اهو. دي اخر علامه خالص معانا. بصوا كده لو تلاحظوا الفرق، ديت فاتحه شويه ودي غامقه شويه زي ما انتم شايفين. بنستخدم بقى كل علامه او كل نوع لحاجه معينه. يعني مثلا الدقيق الابيض ده بنستخدمه للمخبوزات زي الكحك، رقاق، الحاجات اللي هي بتبقى محتاجه الدقيق الابيض اللي شكله حلو زي كده. هي والعلامه التانية زي ما انتم شايفين. العلامه التالتة بقى دي بنستخدمها للعيش، برضو بتبقى حلوه جدا، هي والعلامه الرابعه. لكن الرقاق بيحب نعمله بدقيق كده يكون لونه ابيض علشان يبقى شكله حلو كده وفاتح، ما يبقاش لونه غامق. انا دلوقتي بقى قدامي طريقتين اتنين ان انا احتفظ بيهم بالدقيق ده. ان انا اما ان انا احتفظ بيه في الشكاير زي ما هو كده بنفس الطريقه اللي انا هحطه برده في جرادل. انا بحب احطه في جرادل دايما، كل نوع في جردل لوحده، او يعني عندك جردل، عندك صفيحه فاضيه، عندك برميل كبير كده، اي حاجه تحب تحتفظي بيها. لو انت عايزه تحتفظي بيه في الشكاير كده زي ما انت شايفه، او لو انت حتى شاريه شكاره من سوبر ماركت او اي حاجه وهتقعد عندك فتره طويله، لازم تكبسي الدقيق كويس جدا. يعني مثلا الشكاره اهي لو اتكيت عليها كده وتكبسي فيها، لازم تكبسيها كويس جدا. زي ما انتوا شايفين بقى، زي ما بقولك كده، لو هتكبسيه في الشكاره تمسكي كده الشكاره زي ما انت شايفه وتضغطي جامد كده اهو. طبعا عايزه اقول لكم معلومه مهمه برضو، واحنا بنطحن بنحط ملح على الغله علشان برضو بتحميه من السوس. هتفضلي تكبسي جامد جدا بالشكل ده، طبعا هتحسي ان الهواء اللي في قلب الشكاره بيخرج. تكبسي قوي كده لحد ما توصلي لدرجه ان انت تلاقي الشكاره من بره، تضغطي كده تلاقي الشكاره بترن معاكي من كتر ما هي مكبوسه كويس، ما يبقاش فيها فراغات ولا اي هواء. بس انا عشان مش هكبس في الشكاره هفضي كده في جرادل وهوريكم برضو هكبسه ازاي، استنوا. زي ما انتم شايفين كده معايا الجردل بتاعي او اي حاجه زي ما قلت لك فضيت فيها اهوت. هبدا بقى دلوقتي اشيل الشكاره كده وهكبس قوي وارجع افضي تاني علشان اقدر اكبس وانا مرتاحه. لو مليت الجردل ده كله فضلت اكبس مش هعرف انزل لتحت، فانا كده هملى حوالي بس 3/4 او نصه واقعد اكبس قوي وارجع املاه تاني. زي ما انتوا هتشوفوا معايا كده اهو. بصوا كده يا جماعه، زي ما انتم شايفين بتبداي تضغطي لتحت. انا طبعا مش هشمر ايدي ومش مشكله الهدوم هيتبهدل مني، مفيش مشكله خالص، بس هحاول ان انا انزل. كل ما انزل بصوا بحس ان في فارغ جامد جدا، انا عايزاه ينزل لتحت خالص. بصوا انزلي بايديك لتحت خالص كده اهو. اسفه جدا طبعا، انت بقى في بيتك شمري اعملي، انا مش هينفع اشمر علشان خاطر التصوير وكده اهو. على قد ما تقدري تكبسي الدقيق، عمره ما يسوس معاكي، لو قعد يعني سنة عندك عمره ما يسوس. خصوصا احنا بنحب نعمل الحركة دي في الصيف الشديد اللي احنا فيه ده. صدقيني لو ما عملتيش كده خلال اسبوع بالظبط هتلاقي اعزك الله بقى سوس ودود وحاجات انت في غنى عنها. فزي ما انتوا شايفين دي الطريقة اهي. زي ما انتم شايفين يا جماعه كده بصوا اهو. كل لما اكبس كل لما الجردل بتاعي بياخد كميه اكتر. فزي ما انتم شايفين انا بحط ايدي كده بوصل لاخر المكان المكبوس بحس بيه، فمحتاج لسه كبس. بدات كده اشتغل بايدي الاتنين اهو، زي ما انتم شايفين كده اهو.
وطبعا بفضي في جرادل تانية، وبعد ما اخلص كل الكميه هوريكم شكلها. بصوا كده ايدي بتعمل ازاي، بتنزل مع الدقيق. اول لما احط ايدي الاقيها ثابته على حاجه جامده، يبقى كده خلاص كل كميه الدقيق ثبتت واتكبست كويس جدا. استنوني لحد ما اخلص وارجع لكم تاني. كبستهم زي ما انتم شايفين. بصوا حتى لو تلاحظوا بحط ايدي كده ما بتضغطش مع يعني ما بتنزلش لتحت ولا اي حاجه، كله اتكبس. تضربي كده تحس ان في حاجه بتخبط معاكي اهو يا جماعه، ما عادش في اي هوا خالص في كل ناحيه اهو. تعالوا اوريكم كمان الجردل الكبير اهو، برضو اتكبس كويس جدا زي ما انتم شايفين اهو. تخبطي كده تحسي ان في حاجه بتطبل معاكي، ما تلاقيش ايديكي بتضغط لتحت. عايزه اقول لكم كمان حاجه مهمه جدا في تخزين الدقيق. لو انت هتخزني المكان اللي هتخزنيه فيه ما يكونش فيه درجة حرارة عالية، ما يكونش حتى في المطبخ، يكون كده في مكان رطب عندك، وفي نفس الوقت تغطيه كويس جدا. ولما تيجي بقى تاخدي منه تاخدي الشوية اللي انت عاوزاهم، وبرده تكملي تكبيس علشان لما هتاخدي هتدخلي هواء وفراغات كتير جدا داخل الدقيق. يا رب يكون فيديو النهارده عجبكم والنصايح عجبتكم. عايزه اقول لكم كمان ان الشكاير اللي ورا دي بقى العلامه الرابعه اللي انا قلت لكم عليها. طبعا كبستها برده داخل الشكاير وسبتها زي ما هي كده، لان انا ما عنديش غير الثلاث جرادل دول. هبدا بقى ان انا احتفظ بيه زي ما هو كده، وهغطيه طبعا بالغطيان بتاعه الجرادل دي. يا رب يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله يا حبايبي اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.